واخا من بعد ما كنا شلنا في الفيديو اللي قبل كنا شلنا لي فونكسيون بصفه عامه، شويه شلنا لي فونكسيون ريكورسيف. ندوزو ليطاب الجايه هي غنهضروا على لي ستركتور. ملي تنقولوا ستركتور تنهضروا على واحد تيب ديال الفاريابل، واخا بمعنى ملي تهضروا على لي تيب اللي هما ستوندار تنقولوا انت مثلا واحد تيب اونتي شنو هو غيكون فيه غير الارقام، تنقولوا تشار يعني غيكون فيه غير لي كاركتير. تنبغي ندير شنت كاركتير تنديرو طابلو ديال لي شار. تنبغي بوليان يعني فغي فو ولا ترو فولس تنديرو بوليان. ولكن مازال ما طحناش في لوكا اللي انا تنبغي واحد الفاريابل يكون فيه الميلونج. مثلا نبغي فاريابل نسميه كليون، يعني غنحتاج فيه لو نو، نحتاج منه البرينو، ونحتاج فيه لاج. يعني تيتكون من بزاف هاد الفاريابل، هو تيتكون من بزاف ديال لي فاريابل او ميم طون كل فاريابل عنده واحد التيب مختلف، بحيث انكو كانوا كلهم عندهم الميم تيب كان ممكن ديكلاريه طابلو ونسميه طابلو ونسميه كليون ونجيو نعطيه الشون الاول لاج الشون الثاني ديالو البري والشون الا كانوا عندهم نفس التيب زعما. بينما هنا ما عنديش نفس التيب، بمعنى مثلا ملي تنديكلاري بيرسون غنحتاج لو نون ديالو اللي غيكون شين كاركتير، غنحتاج مثلا البرينون ديالو شين كاركتير، ونحتاج لاج اللي غيكون انت. بمعنى هاد ثلاثه لي فاريابل ثلاثه ما عندهمش الميم تيب، دونك ما يمكنش نديرو في نفس الطابلو. حيت كما قلنا الطابلو خاصو يكونوا كلهم ميم تيب. ملي تنديكلاري طابلو تنقولوا انت تي، بمعنى الطابلو راه التيب ديالو انت، يعني كاع لي فاريابل اللي فيه خاصهم يكونوا انت، واخا. دونك ولينا فواحد المشكل، هادو ما يمكنش نديكلاريهم في فاريابل واحد اللي يشرك ليا هادو، حيت ما عنديش داك التيب الفاريابل تيشرك ثلاثه ديال لي دوني، واخا. النوع لي فاريابل اللي تيشرك بزاف لي دوني سميتو الطابلو، ولكن الطابلو عنده تيب واحد، يعني ما يمكنش نحط فيه مجموعه ديال لي تيب. دونك هنا كاين مشكل. شنو غنديرو؟ كاين واحد النوسيون اخرى سميتها لي ستركتور، يعني بحال تنكري بنيه ديالي، واحد البنيه انا تنكريها، واحد ستركتور انا تنكريها. مثلا ملي تنقولوا كليون واحد لو تيب غنكرييه انا نسميه بيرسون، غنقول ليه ها من شي تكون هاد البيرسون، يعني انا تنكري تيب جديد، واخا. هادشي اللي غنحاولوا نشوفو. دونك غناخدو اكزومبل ديال غنكريو واحد لو تيب غنسميوه بيرسون، واخا. هاد البيرسون نعطيوه النون ونعطيوه البرينون ونعطيوه الفيل ونعطيوه لاج. النون والبرينون والفيل يكونوا دي شين كاركتير، ولاج غيكون اونتي، واخا. غنشوفو كيفاش غنديكلاريو ستركتور، كيفاش غنغوتو عليها، وكيفاش غنعمرو لي دوني ونافيشيوهم، واخا. يا بسم الله. دونك باش نكري ستركتور اول حاجه تندير ستراكت، هي ستركتور ستراكت تي، ونعطيوها السميه غنسميوها مثلا بيرسون، واخا. نفتحو اللعبه. هنا لداخل صافي سالينا تقريبا. شي تيبقى ليا غندير لو كومبوزون ديال ستركتور. لاحظتوا غا ملي كتبت ستركتور متى تفتح اللعبه تهز اللعبه تيخصني اوبليجي نتيرمينيها بار بوين فيرغول. علاش؟ لان هذه كامل هاد ستركتور راه بحال التيب. ملي تنقولوا انت ا تنساليو بوين فيرغول، واخا، لانها راه بحال التيب كامل تنديكلاري واحد لو تيب، دونك خصني نسالي بوين فيرغول، واخا. دونك صافي انا اون فوا تندخل ستركتور صافي ما باقا تيولي ساهل بزاف. هاد ستركتور ديالي مناش قلنا تتكون ثلاثه لي فاريابل، ربعه. قلنا لو نو والبرينون والادريس ولاج. دونك اش غنديرو؟ نبداو بلو نو. دونك اش نديرو؟ كي تنديرو نو ياك، اها، نديكلاريو قلنا لو نو والبرينون ولاج والادريس ولاج. دونك اول فاريابل غنديكلاريه التيب ديالو شار. شنو هو لو نو. غنعطيه لا طاي اكبر اسم كيما بغا يكون، ما غيفوتش واقيلا 50 كاركتير، واخا. مزيان. دونك الميم شوز بالنسبه للبرينون حتى هو شار، واحد الطابلو ديال لي كاركتير خي نو ياك، حتى هو اقصى ما يمكن يكون شي برينون 50. من بعد شار عاوتاني ديال لادريس، شار ادريس، باش ما نديروش ادريس نديرو فيل باش ما نبقاوش ندوخو، نديرو غير فيل باش ما نكتبوش بزاف. فيل، واخا. الفيل ما عرفتش نعطيوها 50 حتى هي، نبقاو غاديين في نفس هاد 50. شتا تعني 50 هي 50 كاركتير، يعني لاطاي ديال الطابلو بشحال يكون فيه من كاز، واخا. هنا ملي تنقولوا شار نو 50 بمعنى تنقول ليها تكري لي واحد الطابلو سميتو نو، التيب ديالو كاركتير، يعني فيه 50 كاز، فيه 50 كاز كل كاز فيها كاركتير. الا جمعنا دوك لي كاركتير يعطيني داك لون، واخا. حيت ما عنديش شي تيب سميتو شاند كاركتير في سي. شاند كاركتير في سي هو طابلو ديال لي كاركتير، واخا. بقى ليا الفاريابل الاخر هو اللي قلنا لاج، غيكون التيب ديالو انت. صافي انا ديكلاريت ستركتور ديالي ها هي،
واخا. دابا جينا بغينا نعمرو واحد البيرسون، يعني غنكري واحد البيرسون ولا افيكتيو ليه لي دوني. اول حاجه خصني نكري واحد الفاريابل اللي نقول ليه هذا الفاريابل راه نوع من انواع البشر، بحال ملي تنقولوا رضا، رضا راه نوع من البشر. دونك انا عندي البشر ولا لي بيرسون، ها هي ستركتور. دونك خاصني نكري واحد البيرسون، انا واحد البيرسون جديد اللي غنسميه مثلا رضا، حنا نسميوه بي واحد. واخا. دونك هذاك بي واحد شنو التيب ديالو؟ بحال لي فاريابل، هذا بي واحد شنو التيب ديالو؟ بيرسون. دونك اش نديرو؟ بيرسون، ياك كيما تديرو انت ا، دابا غنديرو بيرسون ا، بيرسون بي، بيرسون خصني نكتبها كيما كتبها بي ان. واخا. بوين فيرغول. هاد البيرسون شنو هي؟ ماشي فاريابل ستوندار، راه ستركتور. دونك خاصنا نصبغو ابستراكت. واخا. مزيان لحد الان؟ مزيان. دابا اش غنديرو؟ كيكفي ليا نعمر النون البرينون ديالي والفيل ولاج. دونك غنقول ليوتيليزاتور عطيني النون، نقول ليه عطيني البرينون، عطيني لاج، وعطيني الفيل. دونك برينتف برينتف اونتري فوتر نون، ياك اونتري فوتر نون. ميرد. واخا. دونك غنقرا لو نون سكان اف. تيب ديال الفاريابل شنو هو؟ شنت كاركتير. دونك اس فيرغول اند كوميرسيال. واخا. دابا فين بغينا يحط لو نو؟ غيحطها في هاد بي ان، في هاد الفاريابل بي ان، ولكن فين في هاد الفاريابل بي ان؟ حيت هاد الفاريابل بي ان راه بيرسون، وهاد البيرسون هاد بي ان تيتكون منه 4 د الحوايج. دونك انا فين بغيت نحطها؟ غنحطها في هاد البيرسون ولكن في لو نون ديالو. دونك غنقول لها تمشي لهاد البيرسون اللي هو بي ان بوين، فين بغيت نحطها؟ في لو نون. دونك كنكليكي لو نون صافي. يعني تنقول ليه غتمشي لهاد البيرسون اللي سميتو بي ان وتمشي لو نون ديالو. واخا. دونك نرجعو عاوتاني نفس هادشي غنعاودوه، غنحيد خوكم معكاز، كونترول سي كونترول في كونترول في كونترول في. دونك هادي كنا نديرها اسباسينا باش يبقى يبان لينا الفرق فين حنا فين. وهادي ديال اش بقات؟ يلا قلبتو. واخا. معنيناش. دونك اونتري فوتر نون، ها هو دابا اونتري برينون، ياك اونتري برينون. دونك فين يحط البرينون؟ ما غيحطوش في بي ان بوان نون، يحطو في بي ان بوان برينون. واخا. دونك اونتري هنا فيل، فين غيحطها؟ في بي ان بوان فيل. واخا. بقات لنا اج، وراه ردوا بالكم راه لاج تيب ديالو، لاج تيب ديالو دي انت. دونك هنا بوان اج. مزيان. دونك انا درت لابارتي الاولى هي رومبليساج، يعني قلت ليه عطيني النو، عطيني البرينون، عطيني الفيل، عطيني لادريس، عطيني لاج. دابا بغيت نافيشيهم. دونك باش نافيشي هي برينت اف. واخا. ندير ليه انا غنكتب ميساج هكا بي بونجور جي ار. واخا. شنو نحط حداه؟ ام ار ام بونجور مسيو. الاولى غتكون بورسونتاج اس، ياك بورسونتاج اس يعني بونجور لو نون برينون. فيل نديرو ليه فيل، بورسونتاج اس، اج، بورسونتاج دي. واخا. مزيان. دونك دابا غنحط هنا شنو اول بورسونتاج اس غادي مال هادي تكتب هنا يوسف. اول بورسونتاج اس غندير فيه، غنديرو فيه لو نون. شنو هو لو نون ديال بي ان؟ دونك غندير بكل بساطه بحال قبيله بي ان بوين نون، ياك فيرغول. البارتيه الثانيه غيكون فيها بي ان بوين برينون، الاخرى بي ان بوين فيل، ولا فان الاخر بي ان بوين اج. صافي سالينا هذا ديالنا. دابا تيبقى لينا غنكومبيليو ونشوفو شنو غيعطينا، ياك. دونك لاحظوا خاصني نبقى محافظ على الترتيب ديال لي فاريابل،
خاصنيش نقلب لي تيب هنا، لان الا قلبتو يعطيني مشكل. مثلا درت هنا بورسونتاج اس، دونك هذا خصو يكون اوبليجي يكون شين كاركتر، ما يمكنش ندير هنا بورسونتاج دي ونجي لهنا نعطيه لاج، نعطي هنا بورسونتاج دي ونجي هنا نعطيه نو، واخا تبقى لنا نكومبيليو. دونك اون فا كومبيلي مزيان، مكاين حتى ايرور، نيكزيكوتيو. شوفو قال لي لو نو نعطيه الاياشي، برينون رضا، فيل تيفلات ياك، ولاج اونتري. هاهي بونجور مسيو العياشي رضا، فيل تيفلات، لاج 34. بمعنى مشى دابا شنو كان دار، شنو دار فيما تندخل لي دوني تيشدهم تيمشي تيحطهم في ستركتور، عاد تنغوت عليه من بعد في لافيشاج. بمعنى راه تيجي تيقرا تيشد الميساج تيدخل لي دوني تيشدهم تيحطهم في ستركتور اللي هي بي ان، يعني تيحطهم هنا، من بعد عاد تيريكوبيريهم باش يبقى يافيشيهم، واخا. دونك هذه هي العمليه كيفاش تتم، واخا. دونك مزيان، الفيديو التالي نعاودو نشوفو نفس ليكزامبل، لكن نكملو عليه شويه، نابروفونديو شويه، واخا.